بغيت نصور السلعه، بغيت نصور السلعه. حلي الباب، حلي الباب، بغيت نصور لهم السلعه. وحلي الباب، خليني نصور لهم السلعه. لا، بغيت نصور لهم السلعه، بغيت نصور لهم السلعه. يلا صافي، خليني نصور لهم السلعه. خليني. الدراري، ما بقاش السلعة بزاف. شوف شحال بقى هنا، شوية وهنا بزاف كيف ما كتشوفوا، وهنا شوية وهنا شويه. ما بقاتش بزاف، كلشي تباع تقريبا، بقات شويه. هاد البوله غنديروا لها 3 دراهم، هذا غندوزوه ب6 دراهم، وهذا دلع غندوزوه ب6 دراهم، وهاد ال torchon الكبير غندوزوه ب8 دراهم، وهاد les couches ديال الدلع غنحسبوهم بدرهم الوحده، باش تبيع انت ب2 دراهم ولا ب30. وهاد ال produit هذا ماشي اوني uni غنبيعو ب 10 ريال. صافي، واللي بغى يدير la commande تبعو معايا. كيفاش نديرو la commande؟ كنكتبوا اول حاجة بابا فيف، كنكتبوها في جوجل وكيطلع لنا الموقع الاول، كنكليكيو عليه babavif.com. من بعد ما كنكليكيو عليه، كنكليكيو على ما الذي تبحث عنه. غنكتب هنا سلعه، غنكتب غير هذه الكلمة هذه بوحدها سلعه، وغندير بحث. كليكينا على ال bouton ديال البحث، غادي نهبطوا شي شوية تحت، غيطلعوا لنا بزاف ديال النتائج. النتيجة الاولى سلعه مخلطه مواد التنظيف مثلا، نكليكيو عليها وغادي نحيدوا الاشهار الاول. غنتسناو واحد شويه، غادي نهبطوا لتحت نشوفوا الاثمنه ديال السلعة اللي كاينين، ومازال نقدروا نقصوا لكم. غادي نهبطوا شوية لتحت، غنكليكو على ارساله رسالة واتساب اللي بالخضر، وغادي نهبطوا، غنتسناو تي يدوز لنا ال message وغنديروا envoyer. وشكرا وحظ سعيد للجميع.